اهلا اعزائي المشاهدين وانتم تتابعون برنامجكم المفضل. ايش صابتك سنيفره؟ منشور منشور. نرجع الهواء نرجع. اهلا وسهلا اعزائي المشاهدين وانتم تتابعون برنامجكم المفضل عائلتي تربح. فريق صويلح الله وفريق ام نعيم. لهم لا يلحون بلا الله. اي متسابق من فريق ام نعيم، اهلا وسهلا. يلا لا تفشل. اي يما اي. اي يما اي لا تفشل. يلا يلا. شجعيه شجعيه. اهلا. اختك بالجنة، اختك بالجنة. خالتي اريد تكون تفوزين. شنو المواهب اللي عنده والله موهبة ابيع شكليت. خوش موهبة. انت شنو سترتك؟ موهبة؟ اي موهبة. إيه. انا فلاح. حلو. اي. اي كرك. كلك يعني. نعم. ام نعيم قال لي عندك مواهب هواي. والله نشكركم ونشكر البرنامج ودع علينا. اي والله. احنا موهبتنا انا ملايه واحف وعد العرايس. يعني صالون. نعم. الله، طبعا تحياتنا لاهل الصالون يعني. اعصابك. اسد دهرتنا دي اسد. السؤال يقول شو يقول؟ اي طبعا ايد ورا. يما ايد ورا وايد لا. إيد ورا. مو اثنين ايديك حجية، ايد اللي قدام او اسرع واحد يضغط على الجرس هو راح يكون اجابه من صالحه. اذكر. عافية. اذكر حيوان نستطيع حلبة. انت ليش ما انا دقيت اول واحد. انت ليش ما تمسح عوينات؟ هو ما شافه. ام العيم ام العيم. حيوان. طبعا اي. حيوان نستطيع حلبة. اي. كلب. صح. يا علي يا كلب يا كلب يا بنت الكلب على حسب. الكلب. الكلب. نبقنا بزيج. هجي جواب خطا، شلون الكلب؟ لا انت ما تستاهل وياي. انت قبل حلبة كلب؟ اي. هي كان الهاش. اي السؤال يقول ما هو الحيوان الذي نستطيع حلبة؟ ابو الجنيب. صحيح. انا متاكد عادي، واول ما شفته قلت هذا لازم يجاوب على السؤال. بارك الله فيك صويلح ابو الجني. صورة انا. هذا الحمار. ماكو شيء جواب. شنو الحمار؟ ما يعرف بس صدق يجوز ما يعرف مثقفين ذوك. قلنا مطي. يا بن مطي. ما عدنا معكم اعزائي المشاهدين، طبعا اكو خلل فني صار. اذكر ايه حيوان نستطيع حلبة. استاذ. جواب. قالت نسيم ما شارك. صرشت. حجي طلع صورة. وجهك يمي. اي بس هو هسه علينا؟ اي علينا. حجي جاوب. اساسا قاعد بعرس. إيه. شنو؟ سؤال يقول اذكر حيوان نستطيع حلبة. الخباطه مبينة. الله. ما اعرفها. صحيح. خباطه والله ما ذكر نفسك. خباطه. حسبتكم عطلانه اليوم. مشاهدين عدنا بعد الفاصل وسؤال اخر، واحد من فريق ام نعيم وواحد من فريق صويلح. يا ويجي بس. اهلا. السلام عليكم استاذ. أهلاً وسهلاً. وياك المتسابقه من ميسان ام عبيد المطلقة الله. ام عبيد عندك مواهب؟ انا ايه. اي. والله اكنس البيت كله. اهلا وسهلا أهلا وسهلا بالمتسابق حجي. جويسم، يا مرحبا. عرفنا عن نفسك لاعب. جويسم. انا جويسم من اهالي الفجر. حجي جويسم عندك مواهب؟ اي. شنو؟ انا مواهبي يعني ممارس بيها دائما. انا عمك مطيرشي. خليني اسالك كم سؤال، اي اسرع واحد يضغط هو اللي راح يجاوب السؤال اللي راح اطلع مش قلت لكم به. يلا. شفت مونتيوس. ما هو اي. النبات الذي نستطيع حشه؟ لا تشبيش ايدك مقطومه. والله انت من اليوم انه هو اللي يلا هو بطل. الذي نستطيع حشه. إيه. والله الا نحشه حشه. الله. إيه. اكيد تعرف. لا شو ما اعرفه. إيه. يعني هنا اكثر من 6 احتمالات، انت إيه. جاوبنا على احتمال واحد. اكيد الابساط. عبيد، ما هو النبات الذي نستطيع حشه؟ المطال. خليه. خروج البقر. الاقراص النارية قل له. ماكو حجية. اقول لك راس نارية. عندك شيء بعد اقول له بيه؟ اوصي على اهلك، على اخواني. بدي اسلم لي على امي بالقبر. يلا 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 سرت سرت الله. صويلح، سؤال اكيد عرفته. عرفته. اي، ما هو النبات الذي نستطيع حشه؟ الدغله. احسنت. الدغل. طبعا اكيد هذا الجواب راح يكون صحيح. الدغل الدغل. الدغل. البغل. الحشيش. الله، صحيح. جواب الدغل. حظك يا خرا يا بنت الخرا. الدغل. الدغل.